السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. الا كنتي في اوروبا او لا في الانجليز وباغيه تبداي واحد المشروع، ما عندكش راس مال كبير باش تبداي هذا المشروع، يعني باغية تبدايه، باغية تبداي البيع والشراء، mais ما عندكش فكره، ما عندكش clients، ما عندكش لمن ديري التسويق، يعني وكيفاش ديري التسويق، ما عندكش معلومات، تقدري ان شاء الله، عندي ليك فرصة من ذهب سيدتي المغتربه. تقدري ان شاء الله باذن الله تواصلي معايا في النمرة ديال واتساب، نشرح لك les détails ديال الخدمة ديالي. انا بديت مع واحد الشركة ايطالية اللي déjà عندها les produits، عندها المغازه، عندها la boutique اللي كتقدر تعطيه لك اونلاين، اللي تقدري تبيعي فيه بزاف د الحوايج déjà مقادين. انت ما عليك غير ديري التسجيل ديالك معاها وتاخدي هاد اداه العمل اللي باش تفتحي المشروع ديالك، يعني فيها l'échantillon ديال الريحة اللي كتقدري تبداي بها المشروع ديالك، كتسوى 160 اورو. كتبداي بها، كتفتحي بها la boutique ديالك، كتفتحي بها les cours ديال information اللي كنعطيو لك، OK، كتقدري ديري المشروع ديالك من الدار. انا البنات خدمت هذه عام في هذه الشركه، سيروا رجعوا الفيديوهات ديالي. بديت عام في هذه الخدمه، اللهم لك الحمد والشكر، فيها رزق كريم. بديت حتى انا شوية بشويه، كتبداي عندك 50% ديال الربح، كتبيعي شوية هنا هنا هنا، الحمد لله والشكر لله، حتى وليت manager مع هذه الشركة اللي تبارك الله ما شاء الله ولها خير عليها، الخير ديالها كبير، ومفضله على راسي، لان الحمد لله والشكر لله مخلياني معززه مكرمة في داري، كي كنقولوا بفليسات اللي ما كنتش كناخذهم فاش كنت خدامه على برا، فاش كنت كنقص الحجاب ديالي، كنحيد الحجاب ديالي، كندير غير الشدة ونخرج نخدم. يعني الحمد لله والشكر لله عفتني بزاف ديال الحوايج، اللهم لك الحمد والشكر. وهاد الفرصة كنعطيها لكل ام مغتربه باغية تبدا المشروع ديالها وباغيه توكل على الله ودير شي حاجة من دارها. مشات شحال هادي كنتعلموا الصوفه، الكروشي، كنتعلموا مثلا الصناعة يدوية ونعاودوا فيها البيع. في المغرب كيديروا الخبز والمسمن ويعاودوا فيه البيع. حتى هنايا تبارك الله ما شاء الله كاين الاخوات كيديروا هذا الكاطو والمسمن اكلات وكيعاودوا مزيانه. البنات الخدمة كتجيب العز، خدموا في اي حاجة وجربوا اي حاجه، mais هذا المشروع هذا كيخليك نقيه، ما كيخليكش داك الفكرة ديال مثلا توسخي دارك بالطياب، ولا مثلا ما عندكش واحد المهارة ما كتقنيهاش وتنوضي يعني كتخدمي انت في الكروشي ولا في الصوفه ولا ما عارفينش. يعني الناس اللي ما عندهم حتى مهارة اللي غادي تقدري تبداي بها، ننصحك بهذا المشروع، لان تبارك الله ما شاء الله فلوسه زوينه، فلوسه حلال البنات. بالنسبة للناس اللي كتفكر كتقول هذا تسويق شبكي، تسويق هرمي، حنا البنات ما عندناش تسويق هرمي اصلا، ممنوع في اوروبا، وفي نفس الوقت في الدين ديالنا ما كيسمحلناش باش نديروا تسويق هرمي. هذا البنات سميتو MLM، تسويق شبكي، واللي تعلم له في هذا الوقيته هذا ملك الدنيا. OK البنات، يعني فيه فلوس، فيه فلوس في هذا العصر هذا. يعني فاش تكون شي حاجة الحمد لله والشكر لله فيها واحد الخير، ما نحرموهاش على راسنا. دخلوا بروفيو شوفوا وان شاء الله يكون غير الخير. والسلام عليكم ورحمة الله.